بكم وسعيد بلقائكم بعد تقريبا اسبوع. Today we have 2 hours slot for internationalization. انه اليوم عندنا ساعتين نحكي عن فكرة الاستيراد والتصدير عالميا. انه شلون لها علاقة بشغلكم انتم اللي تريدون تسووه حاليا، او الفكرة انه تشتغلون مندوب مبيعات، لانه مثل ما تعرفون مندوب المبيعات يشتغل عبر البحار، يعني مو شرط داخل البلد نفسه. So if we are first seeing the internationalization from the Finnish company point of view, and some statistics, like if we have like 300,000 companies in Finland, and out of 300,000 companies, 80 companies are employing people. Out of these 80,000 companies, there is more or less 10,000 companies who are doing international trade. انه مثل ما شرحنا بالمحاضره الاولى انه شلون نقول سوق العمل الفنلندي اذا كانت تقريبا 300,000 شركه انه فنلنديه مسجله حاليا، انه منها 80,000 مثل ما شرحنا بالمحاضره الاولى هي اللي تشغل العالم. من بين هاي 80,000 منها بس 10,000 شركه فنلنديه تبيع منتجاتها خارج الاسواق الفنلنديه. يعني موجود الخلاصه موجود بفنلندا 10,000 شركه تسوي او تبيع منتجاتها خارج فنلندا اللي عندها قدره على التصدير. So 10,000 companies is not so much. And out of these 10,000, many are big corporations who has like daughter companies, manufacturing line, different kind of things already established. And small portion out of these 10,000, they are like SMEs. انه هاي 10,000 شركه منها شركات عملاقه او شركات كبيره اللي هي عندها خطوط انتاج، عندها معامل، عندها اصلا القابليه انه صار تسوي استيراد تصدير او تصدير خلال فتره زمنيه. على القليل من هاي 10,000 هي الشركات اللي احنا مركزين عليها، هي الشركات الصغيره والمتوسطه الحجم اللي هي الاسمي طبعا كذلك عليه. ليش اسمي؟ لانه الاقتصاد الفنلندي والاقتصادات العالميه حاليا حتى لو تراجع باقي الدول مبنيه على الشركات الصغيره والمتوسطه الحجم. انه الدوله احسن مما انه ماكو شغل تساعد الناس حتى تفتح مشاريع صغيره ومتوسطه الحجم، وبالتالي هاي المشاريع الصغيره ومتوسطه الحجم تكبر. فمن تكبر تحتاج تصدر منتجاتها خارج هذا. انه هذا ليش انه البرنامج مركز على هاي. And if we see where this is the Finnish company, the red spot, and if we see they have all the globe open, and when they start thinking where to export, the most common exporter countries are of course neighbor countries. Sweden, Russia, Germany. These are definitely the biggest countries that Finnish companies are trading. Because the logistics, they are close by, and because we have strong history. Like with Russia, we had this kind of bilateral trading. When we lost the war, we were paying our payment of the war by trading. So we have strong history with Russia because of that. انه وهاي الشركات اللي تصدر منتجاتها خارج فنلندا هي تصدر منتجاتها بطبيعه الحال للجيران، ما تصدر انه تبعد. ليش؟ لانه لو تشوفون فنلندا او الشركات الفنلنديه النقطه الحمراء والعالم كله سوق، فانه الشركات الفنلنديه العلاقه التجاريه وتصدير المنتجات الى روسيا بالدرجه الاولى والى المانيا بالدرجه الثانيه. ليش؟ لانه اول شيء الخدمات اللوجستيه او النقل، خدمات النقل اسهل
بين هاي البلدان. ليش؟ لانه اكو تاريخ بيناتهم. انتم مثل ما تعرفون انه فنلندا كانت جزء من روسيا في وقت ما، والمانيا احتلت فنلندا في وقت ما، او صارت بيناتها علاقه عسكريه في وقت ما. ومن فنلندا خسرت الحرب العالميه، ما ذكر الاولى او الثانيه، انه الثانيه انه روسيا خلت عليها ديون، او شلون مو نقول ديون انما نقول عقوبات، اللي هي يعني عقوبات تعطيها بالفلوس، انه شلون احنا بالكويت لما خسرنا الحرب انه صارت فيها عقوبات. فهاي الفلوس تعويضات، فهاي الفلوس ما اندفعت فلوس لقد اندفعت بضاعه. فلهذا السبب صار خط انتاج قوي بين روسيا، وبالتالي من انسدت العقوبه، من انسدت التعويضات، باقي الشغل مستمر. هذا السبب. So if we see the like international process, I'm sure that you have been studying these kind of things, and if we go by the book, we start with like collecting market information. There's so many like categories that the companies, especially big companies, they are making surveys, market information, and based on that information, they make decision, are we going this country or another country, or where we invest the money. This is, as you know, this is the most typical process among big companies. انه مثل ما تشوفون اي شركه من اللي تسوي تصدير او من تروح تصدر منتجاتها اما تروح على العمل انه تشيك، لا اكو نقاط من المعطيات اللي تطلع عليها الشركه او معلومات تجمعهن قبل ما تسوي اي خطوه للتصدير او الشغل اللي يسميه عبر البحار او الاستيراد والتصدير. فقدامكم فوق الصفحه الثالثه قدامكم نقاط انه تطلع عليها الشركات او الشركات تحتاجها قبل ما تقتنع انه انا اصدر للبلد. فيعني انه مو شرط انه انا لقيت لك مصدر يلا خلاص يلا نحاول، لا لازم اكو شغلات تطلع عليها، مثلا حجم السوق، السعر، طريقه التعامل، التبادل التجاري، النقل الى اخره الى اخره. So all of these, of course, they are important information for going to the new market. But if we see entrepreneur, he don't have time or resources to do all this, because he's running the business, selling, doing everything. He just don't have resources in the same way that big corporation has. So, Finnish SME, if, or many times, if they go to the new market, they go and try and test the market with a connection. If they know somebody who knows in the market somebody, and they try and study in that way. انه مثل ما تشوفون اللسته طويله من المعلومات اللي الشركه تتطلبها والشركه تحتاجها حتى تفوت لاي سوق. هاي اللسته طويله، يحتاج لها شغل، يحتاج لها موارد، يحتاج لها علاقات، يحتاج لها الى اخره الى اخره. الشركه الفنلنديه اللي حكينا عليها اللي هي صغيره متوسطه الحجم، اللي هي مبني الاقتصاد الفنلندي عليها واغلب الاقتصادات العالميه، انه هاي الشركات انه ما عندها موارد نفسها او ما عندها القدره وتخاف انه تجازف وتروح تدرس سوق وهو السوق مو إلها وترجع تذب. مثلا نقول احنا بدنا نحكي على الافات، يعني انه تشغل شخص بالشركه يروح يدرس لها سوق الشرق الاوسط مثلا. هذا سوق الشرق الاوسط اذا طلع مو إلها شنو؟ 10000 تروح، لازم تروح وتذب بغير سوق وتذب بغير سوق. ما عندها القابليه على المجازفه، فبالتالي شو يسوون؟ دائما يفضلون يعتمدون على شخص خارجي جاب لهم السوق، يسوي لهم هاي المعلومات كلها ويخليها على الميز ويقول لهم انا اعرف شخص يقدر يستورد منكم او يصرف لكم، اللي هو احنا بحاليا، اللي هو انتم.
هاي يعني شغله منطقيه ما يراد كافله. فهو هاي من النقطه انه ليش مفهوم او ضروري انه واحد يفهم هاي الفكرة. So this is, I would say, good information for you. Like entrepreneurs, they like more practical approach. That's why they are entrepreneurs, because they like doing things, not planning things. So if you have some connections, I know that many of Finnish entrepreneurs are interested to listen which kind of connections you might have in the field. انه فبطبيعه الحال اذا عندكم المعلومات او جزء من هاي المعلومات الموجوده مرتبه بطريقه معينه تنفهم لغه واضحه، وبالتالي انه انتم عندكم كونكشن اللي هو اقصد الكونكشن عندكم شخص او مجموعه اشخاص او تقدرون توصلون لشخص او مجموعه اشخاص حسب كلام انت انه الشركات الفنلنديه الصغيره متوسطه الحجم تكون مهتمه كلش انه على الاقل تسمع انتم شو توفرون. And of course, Finnish entrepreneur, because it's his own money and he's spending for the business, for internationalization, he's interested in the connections on network. But in the meantime, of course, he's all the time thinking how much it costs. All the investments what he put for Iraqi market, Swedish market, Norwegian market is from his own pocket. Different than big corporation is from big corporation budget. It's not the employee, the director own money, but it's entrepreneur's money. So that's why we have to be like cost efficient and understand how to sell the idea through funding or subvention for them. انه مثل ما قلنا هاي الشركات البارحه ذكرتها الاغلب ما بينكم انه الشيء اللي انا او الاداه اللي انا بستخدمها نرجع لها هسه انه الشركات الفنلنديه الصغيره ومتوسطه الحجم لما راح تروح تذب استثمار، تعرفون انه التجاره استثمار، فلما تروح تذب استثمار وتروح تسوق هاي مجازفه، فانه اللي اخر العمليه مرات انه قله الموارد، اقصد بقله الموارد يعني انه الريسك يكون محسوب، مو مثل الشركات الكبيره اللي عندها ميزانيات ضخمه، لان الفلوس اللي راح تكون داخل الاستثمار ما راح تنقطع من فلوس المدير التنفيذي نفسه، ولكن الشركات اللي صغيره متوسطه الحجم، طبعا احنا قاعد نحكي عن شركات من 15 موظف الى 100 موظف، يعني هاي الشركات الصغيره متوسطه الحجم تبدي مالتها الخابط من مليون الى 150 مليون. هاي الشركات اللي قاعد نحكي عليه، هاي الحزم من الشركات، فهذول الشركات لما اللي يسرع قرارهم اكو تمويل يدعم هذا القرار، اقصد بالتمويل اكو هنا هوايه فنلندا تمويلات حكوميه تساعد الدوله هي تنفق فلوس من جيبها حتى تساعد الشركات تطلع خارج فنلندا تتصدر، اقصد لانه الحجم السوق الفنلندي صغير ومستحيل الشركات راح تظل انه يجي، فانه لازم تكبر تطلع الماركت اكبر يلا. So there is a couple of public funding agents that are providing funding for Finnish companies' internationalization programs. How many of you know Business Finland? انه مثل ما تعرفون اكو هوايه مناطق، اكو هوايه دوائر حكوميه تنطي تمويل للمشاريع اللي تتصدر، فكم واحد منكم يعرف بزنس فنلندا؟ So this is I would say, the biggest public funding agent for companies, and they have a lot of different kind of funding instruments. I would say that if you go Business Finland portal, there is 30 different instruments, but there is some instruments which are for very early phase for internationalization. انه بزنس فنلند انه هسه هاي قلت لكم عليها المرحله اللي قلت لكم عليها، قلت لكم انا مثلا كشخص استخدمها، هاي الاداه هاي الدائره عندها فلوس،
شغلتها شنو؟ شغلتها انه تنطي تمويل اشخاص مثلنا، شركات فنلنديه الى اخره الى اخره، حتى تصدر المنتجات الفنلنديه خارج الاسواق الفنلنديه. فهاي الدائره او هاي المؤسسه انه هم اكبر مؤسسه فنلنديه بالتمويل بفنلندا. فان هم كميزانيه الحكومه خالين فلوس ضخمه حتى بس تصدر، حتى يخلق فرص عمل وتجيب ضريبه. تعرفون انتم كلكم هذا الشيء، انه يجيب ربح بالتالي يجيب ضريبه وترجع السجن. فهاي الويب سايت انصحكم تدرسوه زين، اقصد بتدرسوه طلعوا عليه شوفوا شنو، لانه اكو به هوايه مختلف المجالات، مختلف القطاعات، مختلف المراحل من يعني مختلف المراحل اكو بيها. مثلا انت جاب استثمار تحتاج لك بعد استثمار صغير وقفت عندك، تعطلت الحاويه مثلا، تعطلت الحاويات، خسرت التامين، يكملوك. واكو بيها تمويل للمشاريع اللي انت هسه توك هم يدعموك الى اخره. بيها حتى اللي قلت لكم عليه البارحه يمكن منو كان موجود، بيها حتى فلوس تدرس السوق، وخصوصا سوق العراق مو موجود حاليا مثل ابصم ايدي ورجلي بس انا. فانتم كلكم فرصه، وانا يعني هذا شلون وكان الاحتكار لكم. So get familiar Business Finland web page is also in English, and there is if you navigate here, go to the services and go to the funding and press funding, and then there is a different kind of funding categories. And when we are talking about this early stage internationalization type of funding, we go to Explorer category. And okay, you can. Yes. انه من تروحون لهذا الويب سايت اكو سيرفيس، ومن السيرفيس تروحون فاندنج. الفاندنج تروحون تفتحون اكو راح تشوفون شنو المؤسسه تنطي انواع من التمويل. راح تفوتون على وحده وحده، لكن اللي انتم هسه مرحلتكم هو الاكسبلور، اللي هو هذا قلت لكم دراسه السوق. استكشاف يعني. استكشاف. مستكشف. تاخذ فلوس، عندك عميل لندي محتمل او عميلين ياباني، هاي ياخذهم مالات يدرس السوق. هاي مالات طبعا مو البعتر، لا هذا راتبك انت وتاكسياتك، سفرك، تكتاتك، روحتك، جيتك. بس طبعا ما ينطوك شيء بدون ما انت مصرف، يعني حتى الفلوس انت تصير غني. صرفت 4000 تاخذ 4000، بس صرفت 1000 تاخذ 1000. يعني هذا بنرجعها للدولة لو انت تصرف بالبدايه، تصرف وتجمع الفواتير، بعد تروح للدوله تدفع. So there is 4 type of Explorer funding. There is Market Explorer, Talent Explorer, Group Explorer, and Exhibition Explorer. انه اكو 4 انواع من التمويل، وطبعا كل وحده لها حجمها ولها شلون نقول مالت المعطيات او المتطلبات. فانه اكو وحده دراسه السوق، اكو وحده تالنت اللي هو مثلا شركه اتصالات فنلنديه تبحث عن اقل مبرمج انه يدير مؤسسه او يدير مالتهم اسمه التطوير، ما موجود بفنلندا. يريدون واحد مثلا من الهند، يريدون واحد من العراق. انا يابا اعرف واحد جيبه هذا مطورين برامج او كذا. مو شرط مطورين برامج، يعني هاي كمثال، ولكن هذا اللي اقصد بها تالنت اكسبلورر، يسموه باحث الموهبه. لان عندهم نقص حاد بالايدي العامله. اكو بيها جروب اكسبلورر اللي هو انه انت شلون تجيب جروبات مو جروبات سياحيه، انه تجيب جروبات اقتصاديه هنا في فنلندا، مستثمرين الى اخره الى اخره. واكو بيها فير اكسبلورر اللي هو تدرس المعارض اللي ممكن الشركات الفنلنديه تروح بيها، مثل معرض الأمراض الدولي، مثل اكسبو 2020 الى اخره الى اخره. اكسبو 2020 اكبر معرض اقتصادي بالعالم. قال سوري البارحه قال على بصره ساينس، هذا اكو مثل بصره لاب ساينس. اي هذا شنو يعني؟ هذا نقدر هسه خارج النص، نقدر انا اقول لك عليه.
ماشي بس اريد الرابطه يعني مالته او العنوان. باول التقى بيهم. اي نعم. Yes. I don't know if you went through, but Market Explorer is a consulting purpose. That if there is a consulting firm providing consulting, for example, to Iraq's market, Finnish company can apply Market Explorer and get 50% subvention through Business Finland and pay 50% of the consulting fee. انه مثلا انه انت رحت على شركه فنلنديه، نقول على سبيل المثال شركه فنلنديه نقول معمل كراسي اي شيء، معمل خلفات، هاي شركه فنلنديه معمل خلفات، انت مالتك الخدمه تقدمها نقول ب 10000 يورو، نقول 10000 يورو، من تروح لهاي الشركه الفنلنديه نفسها تقدر تقدم تمويل من الحكومه تاخذ 5000 يورو وهي تدفع 5000 يورو، يعني تدفع خدماتك تدفع نص السعر، ما تدفع سعر كامل، فحتى يخففون العبء عليك. هاي دائما انه يستخدمون. For example, if you have contacts in Iraq in some sector, like good network for potential buyers or potential customers, you could contact Finnish company and tell, look, I have this kind of contact in Iraq. He might be interested in your products. Let's apply Market Explorer for you. I invoice you 10 to 15,000 euros and the Business Finland pay half and you pay half. It means that the SME's investment in the end is 5,000 euros, 7,500 euros, and that's doable. This kind of risk they can take in the early phase to check which kind of contact that is. انه فلما تتواصلون مع الشركات الفنلنديه وانت معك مرحله مثلا نقول عندك كونكشن انه شخص يريد يستورد من عندك اكس من الشغله، فانه لما تتواصل الشركات الفنلنديه طبعا بدون ذكر الاسم انه اكو عندي هيك 1 2 3 4 مهتم، اذا مهتم خلينا نقدم تمويل انا وياك، يعني انت والشركه الفنلنديه قدم تمويل انت والشركه الفنلنديه وتاخذ نص السعر، يعني انا راح اعطيك انفويس او انا راح اسوي لك فاتوره للقاء مالت الخدمات 10000 يورو، انت تدفع بس 5000 يورو. بهاي الحاله اول شيء راح يشوفك انت محترف، راح تزيد الثقه، انت تعرف شنو الموضوع. ثاني حاله 5000 يورو مو شيء ولا 7000 يورو على استثمار ممكن يجيب لك ربح، فيفوت هيك فوته، بس ما تقول له ذب فلوسك واني وخليها يمي ماكو هيك. So in my mind, if you are selling services especially for Finnish SMEs as a consulting way, you should sell your services as a part of this kind of funding package. Almost all Finnish consulting firms do that. It's very difficult to sell consulting services for Finnish SMEs with market price. They are looking for subvention behind as a part of your service. وانه ما ينصح تبيعون خدمه، اقصد بالخدمه اقصد انه تفتحون سوق شركه فنلنديه بدون ما تقدمون نوع من انواع التمويل هاي، اذا مو اثنين ربما حتى ثلاثه، يعني ثلاث انواع من التمويل بنفس الوقت الكيس معين او قضيه معينه. And if you have a bit more relevant contact or like more company who is more willing to go Iraqi market, there is also Talent Explorer, which Finnish company can apply and hire foreigner expertise for 1 year to work. That's a salary type of contract. And Business Finland pays half of the salary. For example, if Finnish company is interested to go Iraqi market, find good candidate to
take care or develop business Iraki's market, they can apply this funding to hire you. انه بالتالي اذا الشركه الفنلنديه اكو نوع ثاني من الدعم التمويل هو التالنت اكسبلورر اللي هو مثلا انه اكو شركه فنلنديه اهتمت بالسوق العراقي فبهاي الحاله وتريد تدرس From 6 to 12 months. That's the scale. And basically up to 20,000, so the project can be 40,000. انه الشركه الفنلنديه حبت يعني شلون نقول اهتمت بالسوق العراقي وحبت تدخل له بس هي ما تعرف شلون تدخل له فتقدر انه الشركه الفنلنديه تشغلك وبنفس الحاله تقدم على تمويل من هذا نفس المؤسسه وهاي المؤسسه تدفع لها نص راتبك لمده سنه والشركه تدفع نص راتبك الباقي بدراسه السوق حتى يشجعوهم يطلعون ويبنون منتجات ممكن تنباع برا. So I think these instruments is good to know if you are dealing with Finnish companies. And then if we see that another explorer, then is group explorer, means that you have 3 to 4 companies doing business in the same market area. So the Finnish companies together can apply group explorer to hire or contract one like export manager taking care of 3-4 Finnish companies' products. And that can be longer time. And it's even more cost efficient for the Finnish company because you share the work with several companies. والثالث الجروب اكسبلورر انه ما قلت لكم هو الجروبات انه اما تكون انه الجروبات انه انت تريد تجيب بلد معين او تاخذ مجموعه شركات وتوديها البلد معين فمثلا انه 3-4 شركات انت التزمتهن انه تريد توديها للعراق. ال3-4 شركات ممكن تقدم هذا التمويل وانت تكون شلون نقول انه انت تكون الوكيل الحصري مالتهن على سبيل المثال وتفوت بهم للعراق وتظل وياهم. وهاي الحاله الشركات الفنلنديه راح تكون حتى بعد نسبه مساهمتها بهذا التمويل او بالاستثمار بعد اقل مما كانت. ليش؟ لان 4 شركات هسه ونسبه التمويل يزيد. اقصد انت حصتك بالتمويل تزيد. And then is the Expedition Explorer, which means if a group of Finnish companies, I think it was minimum 4 companies or 3 companies together, go to a fair, in same industry fair, they can have group funding to participate for the fair. It will pay the traveling, the payment for the fair, and all this kind of stuff. وانه قلنا المعارض انه تمويل على المعارض انه مثلا 4 شركات 5 بتحضر معرض معين فهاي انه ممكن الشركات تقدم على تمويل يغطي تكاليف مالت شلون نقول البناء المعرض والتكتات الطيران الى اخره والاقامه الى اخره. So basically, if you are working as a consultant or talent, or if one day you will have own company in Finland, you can utilize this Business Finland fund for exporting. انه اما اذا انت كنت تشتغل مندوب مبيعات او تشتغل الشخص اللي الشركه تشغله الشركه انه اقصد مندوب مبيعات انه تبيع استشارات للشركات الفنلنديه او الشركه الفنلنديه تشغلك وتقدم على لو انه انت عندك شركتك الفنلنديه وتقدم هذا النوع من التمويل. So that's Business Finland. And then another organization is Fin Partnership. انه ومؤسسه ثانيه اسمها فين بارتنرشيب اللي قلت لكم عليها. And that instrument is like supervised by foreign ministry and is kind of instrument that is support businesses that is developing the
like local economies, for example, in Iraq or different countries? وانه هذا النوع من التمويل هو مخصص للبلدان الناميه. هذا النوع من التمويل تحت ذراع تحت اشراف وزاره الخارجيه الفنلنديه. اول شيء للالتزام الفنلندي او التزام دوله فنلندا باتجاه الدول الناميه، اقصد الدول الناميه اللي هي العراق، نص اسيا، كل الشرق الاوسط، اغلب الشرق الاوسط، جنوب امريكا الى اخره. وثاني شيء تحسين العلامه التجاريه الفنلنديه كانه هم مصدر الثقه. فهاي يعني هذا الغرض من عنده. وثلاثه اكيد بناء البنى التحتيه للبلدان الناميه، هذا شيء يعني منتهي من عنده. فهذا النوع من الشغل يدعم فقط الامور اللي لها علاقه بالتنميه المستدامه التابعه للامم المتحده. So this is kind of development aid for the local economies, and there is countries where you are able to utilize the green and blue. Can you find Iraq? Is it green or blue? No, in the middle. Blue. Okay, good. So it means that in Iraq, if it's blue, it's in the Finnbarn category is like low income developing It's country. fragile. Sorry? Fragile. It's in the third Third one. This one. Okay. Iraq. Okay. It's a fragile project. Okay. So انه هذا النوع مثل ما تشوفون هي الخريطه، هاي الخريطه اللي وين ممكن هذا النوع من التمويل ممكن انه يستخدم. فمثل ما تشوفون الخريطه عباره عن الوان هي مقسمه حسب احصائيات الامم المتحده. Can we go up? Yeah. I need to explain. فانه الازرق اوغ هو الدول اللي مقارنتها الدخل دون المستوى المطلوب. يعني اقصد الدخل انه مقارنتها الوارد مو نفس مقارنتها الاستيراد مو نفس الصنع. واكو الدول الناميه اللي هو الاخضر، واكو الدول الهشه اللي هو الازرق فاتح. مثل ما تشوفون العراق من الدول الهشه بين الدخل القليل والهش. وراح تشوفون هوايه بلدان راح تنصدمون من بلدان انه هي انت تشوفها زينه بس هي so if the Iraq is fragile, it says that the amount of the subvention is even up to 85%. So basically, it's extremely good state support for doing business in Iraq. For example, if Finnish SME wants to do business in Iraq that somehow employ Iraqi people, they can apply for joint venture or putting on subsidiary, this kind of things. They can apply this funding and get up to 85% subvention. So it's much higher than Business Finland. انه وهذا النوع من الدعم مثل ما تشوفون اذا كان البلد فراجايل يعني انه بلد اقتصاده هش، فانه يكون مقدار الدعم يوصل الى 85%. يعني شنو 85%؟ يعني 85% هي تكاليف الرحلات وتكاليف الرواتب. يعني اذا الشركه الفنلنديه توصلتوا على سبيل المثال انه توصلتوا الى معمل تنقية مياه، نقول معمل تنقية مياه، اذا اخذتوا هذا المعمل تنقية مياه سويتوه